الخريف بالقاهرة إله طابع مختلف، هو فصل الهدوء والتأمل والبدايات الجديدة. الهوا فيه بيحمل ريحة الذكريات، شمس الصبح بتلمس الأرصفة بنعومة كأنها بتهمس خد وقتك، ما في داعي للعجلة. اليوم قررت أعيش هذا الفصل بطريقتي، بين دفء القهوة وريحة البيتزا الفريدة بمطبخي، وحديث من القلب عن العمر الجميل 40. فأهلا فيكن بيومي الخريفي من قلب القاهرة. يا صباح الخيرات والليرات، أهلا وسهلا فيكم بفلوج جديد. فلوج اليوم خريفي ودافي وكل شي فيه حلو، مليان طاقة إيجابية وراحة، وملهم لكل حدا عم يدور على الإلهام. مع إشراقة الشمس أنا دايما بحب أبدأ يومي بفنجان قهوة دافي. القهوة بالنسبة لإلي هي مو بس مشروب، هي طقوس صباحية بتعطيني طاقة وحيوية. كل صبح بحب ركز على البدايات الإيجابية وحط نية حلوة ليومي. صدقوني النية الحلوة بتخلي يومكم كلياته حلو. يعني مثلا اليوم أنا حابة ركز على التفاؤل والإيجابية وشارككن بعض الأفكار الملهمة، مثل مثلا إني أنا أنجز تنظيفات صباحية خفيفة جدا، تنفيض غبرة، مسح طاولات، تلميع مطبخ لو هو بعد الفطور الولاد توسخ، الحمامات. فأنا هيك بكون خلصت كل هاد، وطبعا ما بشرب فنجان القهوة إلا لما أكون أنا أنجزت كل هاي الأشياء وعطيت نفسي ساعتين صباحية أنجزت فيها مهام، وبنفس الوقت جسمي كمل الصيام، فهذا بيساعد الجسم أكتر والمعدة والهضم، وبيخلص الكبد من السموم. فهي فرصة كتير حلوة بهاي الساعتين إني أنا أشرب مي أكتر، أشرب مي بالليمون، وهاد بيخلص الجسم من السموم، وبنفس الوقت هتحسوا براحة كبيرة جدا وإنه أنتوا عارفين تتنفسوا أكتر. بحب ضيف كمان لمسة شخصية لروتيني الصباحي، مثل الاستمتاع بلحظات هادئة ودافية مع العيلة. وفنجان القهوة ما بيحلى إلا مع فيروز، لازم تكون هي الرفيقة الصباحية لفنجان القهوة. بتمنى يومكن يكون مليء بالتفاؤل والإيجابية. لا تنسوا تبدأوا يومكن بفنجان قهوة دافي وتشاركوني انتو كيف تبدأوا صباحاتكن. وبعد فنجان القهوة الدافي اللي أنا شربته أخدت كمية طاقة إيجابية حلوة. دخلت المطبخ لحتى أحضر البيتزا. البيتزا من أكتر الوصفات اللي بترفع المعنويات، فهلأ إجا وقت تحضير أطيب وألذ بيتزا. جهزت مكوناتي لحضر عجينتي المميزة للبيتزا والغنية بالنكهات الطيبة. شاركت معكم قبل هيك وصفات كتير لعجينة البيتزا وطرق كتير، ولكن هاي المرة العجينة مميزة جدا، والحلو فيها انه هي تنفع لكل انواع الفطائر والمعجنات، فهي رح تفيدكم، تنفع للحلو وتنفع كمان للحادق. تحضير البيتزا بالنسبة لإلي دايما بيكون ممتع، وبحس إني بضيف دايما لمستي الخاصة بكل خطوة، حتى بتحضير العجينة نفسها. فأنا لما بيجي بحضر العجينة بوصل معها لمرحلة تقريبا العجينة هتكون مرتاحة من قبل ما توصل لمرحلة التخمر، من كتر الخطوات اللي هي رح تمر فيها وبدون ما أحط إيدي. يعني بالبداية كله رح نستخدم المعلقة. بعد ما ضفت للخميرة المي الدافية والسكر، ضفت كمان البيضتين، رح يخلي البروتين بالعجينة عالي، وهتلاقوا انه قوامها حلو جدا جدا. ضفت زيت الزيتون بيعطي نكهة وكمان بيعطي طراوة للعجين. ومكوني السحري اللي أنا بضيفه لكل العجائن هو قشطة الحليب. قشطة الحليب عن جد من أكتر المكونات المميزة اللي انتو ممكن تضيفوها للعجينة وتعطيكم مستوى طراوة، مستوى
نكهة كمان غنية أكتر من الحليب نفسه وأكتر من الزبادي. جربوه بهاي الإضافة، هتلاقوها إنه هي إضافة سحرية جدا ومميزة للعجينة تبعكن. العجينة تبعي أنا بضيف فيها الدقيق بشكل تدريجي، فأنا بعد ما خلطت المكونات السائلة ضفت جزء من الدقيق وبالمضرب اليدوي رح أعمل بهاي الطريقة بهاي الحركة، هذا رح يساعد على تفاعل الجلوتين بشكل أسرع. رح أضيف هلأ جزء تاني كمان، ورح دخل هلأ المعلقة الخشب لأنه المضرب ما رح يفيدني، ورح بلش إني أنا أخلطن بهاي الطريقة كمان. كل ما انتوا زودتوا المدة أكتر هتحسوا إنه العجينة رح ترتاح بشكل أسرع. لازالت العجينة طرية وبنفس الوقت لسه ما تشكلت، فرح كمل بإضافة الدقيق. رح ضيف هلأ الملح، يعني الملح دايما أنا بضيفه بالآخر لحتى ساعد الخميرة إنه هي تتفاعل بشكل أسرع. وبلش كمان قلب. خلصت مرحلة المعلقة رح ندخل بقى على الإيد. العجينة لسه بتلزق ولكن هي بدأت تتشكل معي. رح ضيف كمان دقيق لأنه هي التلزيق اللي فيها لازم يكون تلزيق خفيف ماله تلزيق قوي. وطبعا أنا ما رح أحكم على العجينة، أنا بعد ما لما بغسل إيدي وبعدين برجع بشوف أنا القوام اللي أنا وصلتله ممتاز ولا لأ. أنا بالنسبة لإلي هذا القوام ممتاز جدا جدا. شايفين هاي التلزيقة؟ تلزيقة ممتازة جدا. رح أحط على إيدي زيت عادي، أي زيت، مو شرط زيت زيتون، زيت عادي نباتي. ورح بلش إني أنا لم العجينة وبنفس الوقت أنا رح أقلبها. رشة الزيت رح تساعدني إنه العجينة ما تلزق بإيدي كتير. تانيا رح استفاد إني أنا نظف الطبق اللي أنا عم بعجن فيه. لازم وأنا عم بشتغل وأعجن الطبق يوصل لمرحلة يبقى نظيف جدا وعم يلمع ما في أي دقيق أو عجينة لازقة. طبعا أنا بعد ما حطيت رشة الزيت لو حسيتها إنه هي محتاجة رشة دقيق لحتى يكون قوامها ممتاز، فهذا بيبقى تقديري وبالنظر. هلا رح ضيف معلقتين كبار زبدة. فيكن تستغنوا عن الزبدة وتستخدموا السمن، بس الزبدة بيبقى نكهتها طيبة. فأنا رح دفيها بإيدي مثل ما انتو شايفين، وبعدين رح بلش إني أنا أبدأ أخلطها مع العجينة نفسها. طبعا ببداية لما بتخلطوها مع العجينة رح تحسوا إنه شكل العجينة صار غريب، ممكن تفتكروها إنه هي خربت منكن، بس استمروا بالعجن لحتى توصلوا إنه هي تندمج تماما مع العجينة. رح ياخد وقت شوي ولكن هتوصلوا لنتيجة بالآخر. نعمل مسحة زيت وهيك العجينة ممتازة جدا جدا. إذا انتم مشيتوا على هاي الخطوات بالضبط رح توصلوا لعجينة ناجحة ممتازة طرية جدا. عن جد ما رح قلكن قديه هي طرية، هي رح تكون مثل القطن هيك مثل الغيمة. رح غطيها بكيس أول لحتى حافظ عليها وما يطلع قشرة، وبعدين رح غطيها بالغطا تبع الطاجن ونتركها على جنب ترتاح. بهذا الوقت رح حضر الصلصة. ومن اللمسات المميزة اللي أنا بحب ضيفها للبيتزا تبعي الصلصة. الصلصة هي بتضيف نكهة كتير طيبة للعجينة القطنية اللي نحن حضرناها. هي عبارة عن طماطم وفلفل أحمر اللي هو الحلو، وكمان بصلاية وكم سن توم. حطيتهم بالفرن انشووا، بعدين طحنتهم بالخلاط وطلع معي هاي الصلصة الرهيبة. تبلتها بالبابريكا، بودرة ثوم، بودرة بصل، شوية زعتر خفيفين. الأعشاب العطرية بتعطي نكهة كتير طيبة، زيت الزيتون، وآخر شي رشة العسل لحتى تعدلي حموضة الطماطم. وبوقت قصير وقياسي جدا العجينة ارتاحت وارتفعت. شايفين؟ رح بلش اني انا لم العجينة
وبعد هيك رح بلش بتشكيلها بالصواني. ما بتعرفوا قديه جو الخريف بيعطي إحساس بالسعادة لما انتوا بتقعدوا تعجنوا. عن جد أنا بستمتع بتحضير البيتزا بشكل رهيب، بتعطيني هيك إحساس بدفء البيت ودفء العيلة وريحة العجين بالبيت. إحساس عن جد كتير كتير حلو وبيعطي راحة نفسية. مسحة خفيفة بالزيت للصينية وبعدين ببدأ أحط العجينة لحتى أفردها. إذا حسيتوا إنه هي ما عم تنفرد معكن بسرعة اتركوها دقيقتين وبعدين ارجعوا فردوها حتنفرد بكل سهولة. وهي الطريقة أنا متبعتها إلي فترة لحتى استفاد من أطراف العجينة وما يتبقى منها شي وتتاكل كلياتها. متل ما شفتوا أنا رفعت العجينة لفوق لحتى استفاد من الأطراف. لما ببدأ أحط الصلصة بوصل للأطراف، لأني أنا دايما بشوف البيتزا أطرافها ما فيها أي شي، وكتير من الولاد بتلونوا ما بيحبوا ياكلوا الأطراف لأنه هي فاضية. فأنا رح استغلها كلياتها أفضل استغلال. حطيت شيدر مبشور تحت فوق الصلصة وبعدين رح بلش إني أنا أضيف البسطرمة. نكهة البسطرمة بالبيتزا خطيرة جدا جدا. فرح أبدأ أحط شرائح البسطرمة. قولولي بالتعليقات انتو شو أكتر نكهة بتحبوها وشو أكتر نوع بيتزا بتفضلوا إنكم تعملوه بالبيت. متل ما شفتوا الأطراف كلياتها شديتها وطبقتها هيك بهاي الطريقة، رح تلاقوا إنه هي من جواها هتصير كل حشوة البيتزا. دهنت إيدي دهنة بزيت الزيتون ورح بلش إنه أنا الأطراف اضغط عليها وامسحها لحتى ما تكون منفوشة كتير. رشة زعتر طبعا رح تكمل النكهة الحلوة للبيتزا، وعن جد ما بتحلى البيتزا بدون رشة الزعتر الخفيفة هي. هلأ الفرن طبعا أنا قبل ما أبدأ بالفرد محمية الفرن على أعلى درجة حرارة. رح نحط الصينية بأعلى رف، يعني 6 7 دقايق بالكتير هتلاقوها هي جاهزة. وهي الطريقة التانية أنا كمان بستخدمها للبيتزا، بإني بقلب الصينية وبفرد عليها العجينة وبعدين بضيف عليها الإضافات اللي أنا بحبها. طبعا أنا لازم دايما أعمل نوع صينية بتبقى نباتية ما فيها أي لحوم. للأشخاص اللي بيحبوا البيتزا اللي هي بتبقى مارجريتا ما فيها أي إضافات لحوم تبقى سادة، عن جد بيبقى نكهتها مميزة وبلس إنه هي بتكون عجينتها كتير رفيعة وخفيفة. وآخر عجينة صغيرة هيك بتتبقى معي ببقى عاملة حسابي إني لازم أعملها بالزعتر. حطيت الزعتر الأخضر وبعدين ضفت زيت الزيتون. حسيت شوي زيت الزيتون كتير زيادة فزودت شوية زعتر لحتى يكون القوام متناسب. رشة من الموتزاريلا وبعدين رح دخلها الفرن. أول صينية صارت جاهزة وطلعت، وبمجرد ما أبدأ بتقطيع البيتزا هتلاقوا إنه الصينية بتخلص فورًا، كل العيلة بيبقوا مقبلين وسعيدين جدًا. البيتزا كتير كتير طرية، شوفوا كيف عجينة ممتازة جدًا. وفكرة إنه انتوا لما تخلوا الأطراف مطوية فبتلاقوا عجينة البيتزا من جواها عن جد رح تاكلوها ما رح يتبقى منها شي أبدا. شوفوا كيف أخذ لون من تحت وبنفس الوقت طرية. نصيحة مني أول ما بتطلع من الفرن غطوها دقيقتين وبعدين ابدأوا بتقطيعها. هذا رح يعطيها طراوة عالية جدا جدا. بدأت أقطعها ووزع لأفراد العيلة وكأني فاتحة مطعم بيتزا. فعلا أنا باليوم اللي بحضر فيه البيتزا بحس حالي إني أنا صاحبة مطعم وقاعدة عم حضر البيتزا.
باحس قد إيه هن بيبقوا سعيدين وهن عم بيحضروا البيتزا كل يوم، كل دقيقة لكل حدا، نكهات مختلفة، ناس كلّا بتمشي وهي مبسوطة بعد ما هي أكلت البيتزا، فعلًا البيتزا هي وصفة مميزة ومبعثة للسعادة. الكمية اللي أنا باعملها زيادة باحب إنه أنا أحطها بعلبة بlunch box أو بأي شيء وممكن أحفظها كمان بالفريزر بتبقى جاهزة عندي بأي وقت، وطبعًا منقوشة الزعتر لمّا باحضّرها باتركها لتاني يوم وبافطر عليها الصبح مع كاسة الشاي. بعد ما خلصت من تحضير البيتزا لعيلتي باتمنى يومكن يكون مليء بالمتعة والإبداع، شاركوني تجاربكم بتحضير البيتزا. صباح الخير ليوم جديد، اليوم الأجواء بالقاهرة خريفية بامتياز، الجو لطيف ومليان بالألوان الدافية والمفعمة بالحياة. باحب كتير هاي الفترة من السنة، لأنه الأجواء بتكون كتير حلوة ومثالية للخروج والاستمتاع بالطبيعة، الخريف بالقاهرة إله سحر خاص، بتلاقوه مليان دفا، مليان جمال. لمّا بتتمشوا بالأحياء القديمة أو حتى بالأحياء السكنية العادية جدًا، هتحسوا إنه في جو من الألفة، هتحسوه إنه هو بيشبه مكان أنتم شفتوه أو مريتوا فيه قبل هيك، هتحسوا إنه الناس بتعرفوها، الناس عندها هيك جو من الألفة والحياة والروح الاجتماعية. زائد إنه هن أشخاص مُحبّين للحياة، فهتحسّوا فعلًا إنه أنتم بكل مكان عم تمشوا فيه وكأنكم أنتم مرّيتوا فيه قبل هيك. سِن ال40 هي مرحلة مميزة من حياتنا، لإنه هنكون وصلنا لمرحلة أو نقطة توازن بين الخبرة والحكمة، وبهذا العمر بيصير عنا فهم أعمق لأنفسنا وبنبدأ بتقدير اللحظات الصغيرة بشكل أكبر. حافظي على نظام غذائي متوازن ومارسي رياضة بانتظام لأنه بهذا العمر الصحة هي الأساس. من الآخر الصحة بعد ال40 هي ما لا مجرد رفاهية، هي شيء أساسي وبحياتنا. لازم نحافظ على نوم جيد، ناخد مالتي فيتامينز احنا نكون محتاجين لإلها حسب توصية الدكتور، نحاول إنه نحنا ناخد كل أكل طبيعي بعيدًا عن السكريات والنشويات، نحاول نعمل تحاليل ونتابع مع الدكتور لحتى يكون جسمنا ماشي بشكل متوازن. بعد ال40 الجسم محتاج للصيام،
وليس للأكل. الصيام هو ليس رجيم، هو نظام بينظف الجسم، بيصلحه وبيطرد السموم. كل ساعة صيام بتساوي إصلاح داخلي. ابدأوا من أي نقطة حتى لو كانت هاي النقطة صغيرة. دايما الدواء تفتكروا إنه هو الحل، ولكن هو ماله الحل، هو حل مؤقت. كل دواء نحنا بناخده بدون استشارة دكتور فهو بيبقى بيضغط على الكبد وعلى المعدة. لازم نهتم بالهضم بشكل جيد لأنه المعدة هي بيت الداء. فإذا الأكل ما انهضم بشكل جيد الجسم رح يتعب، رح يصاب بالضغط، بالسكر، بالتعب. فنحاول إن احنا نخفف من الأكل، نمضغ بشكل جيد، نحاول نظبط وجباتنا، يبقى في مسافة بين الفطار وبين الغدا، ويبقى في بيناتهم سناك. نبعد عن المقليات والدسم قدر الإمكان، حتى لو أكلنا مرة كل أسبوع أو كل أسبوعين أكلة دسمة هذا شيء عادي جدا، بس ما يكون هو إحنا لازم ناكلها كل يوم. حتحسوا بهاي المرحلة العمرية إنه أنتم مقبلين على التعلم واكتساب مهارات جديدة، فاستغلوا هاي المرحلة وما تترددوا أبدا بتجارب أمور جديدة، لأنه هي رح تخلي حياتكم أكثر متعة. حرصوا على بناء علاقات إيجابية وتواصلوا مع الأشخاص اللي هي بتدعمكن وبتحفزكن، لأنه هذا كتير رح يفرق بنفسيتكن. وإنتوا بهذا العمر أي شي بيتعب نفسيتكن وبيوتركن، وبالتالي هذا رح يأثر على صحتكن. وبالآخر بحب قلك تقبلي نفسك مثل ما هي واحتفلي بإنجازاتك، فكل مرحلة بالحياة بتحمل قيمة خاصة، فما تضيعيها من إيدك أبداً. قولولي انتوا كيف بتتعاملوا مع التغييرات بسن ال40، وشو النصيحة اللي بتحبوا تشاركوها مع غيركن؟ شاركوني بالتعليقات. ومع غروب شمس هذا اليوم الخريفي بحب أشكركن من كل قلبي على مرافقتي بهاي الرحلة الحلوة. الخريف بيعلمنا نتقبل التغييرات ونستمتع بكل لحظة ونتطلع للمستقبل بتفاؤل. بتمنى يكون هذا الفيديو أضاف لمسة من الدفء والإلهام ليومكن. لا تنسوا تحتضنوا كل مرحلة من حياتكن وتستمتعوا بجمال اللحظة، وبشوفكن بمغامرة جديدة مع خريف تاني ويوم تاني. نلتقي على خير وسلام.